السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم طارق عمار. بحياتي ما تكلمت عن أجهزة هواوي بالقناة. دايما بحرص اني الفيديوهات اللي انزلها غير مدعومة او غير مدفع لي لحتى اعلن عنها صراحة وبكل صراحة. انا ما بنزل شيء على قناتي الا ما اكون شخصيا مقتنع فيه، ولكن اليوم لأول مرة رح شارككم تجربة هواوي ميت 20 لايت لأول مرة على القناة. فالصراحة الهاتف جبار جدا بسعر منافس جدا لأفخم الهواتف الموجودة بالأسواق من آيفون حتى سامسونج. فبدون أي تأخير خلونا نتعرف على الهاتف. طيب، انتقالا الى اول شيء والعلبة من الخارج. العلبة الصراحة خيالية يا جماعة الخير بالنسبة للون الموجود، اللون المد. هوية هواوي موجودة بالاعلى، ايضا اسم الهاتف هواوي ميت 20 لايت موجود، ايضا المعلومات من الخلف موجودة على الهاتف. فبدون اي تأخير خلونا نفتح العلبة نتعرف عليها. بهي الحلقة راح احكي فقط عن ميزات الهاتف، ما راح احكي ابدا عن عيوب الهاتف، لانه الصراحة وصلني اليوم واستخدمته ما يقارب الساعتين. فراح احكي بحلقة اخرى ان شاء الله بالتفصيل عن العيوب وعن المحاسن اللي شفتها انا شخصيا فيه بالنسبة للسعر الخرافي الرخيص المتواجد ايضا فيه او المتوفر في الهاتف. طيب، عندنا اول شيء بهذا الكيس النايلون الهاتف موجود بالاعلى، خلونا نحطه على جنب. ايضا موجود عندنا هون لزقة الشاشة اللي دايما بتبعتها هواوي مع اجهزتها، ايضا الدبوس الموجود للسيم كارد والكتيب التعليمات الموجود بالداخل. عندنا من هون او بالداخل لسه اليو اس بي الخاص بالشاحن، ايضا الشاحن السريع المدمج معه، وايضا السماعات اللي صراحة تفاجأت بشكلهم لان الشكل ابدا ما حلو انا بالنسبة الي. فبالنهاية ايضا سعر الهاتف رخيص جدا، ما انهم معتمدين على الاكسسوارات اللي جاي معه. خلونا نرجع شوي للهاتف. بالنسبة للهاتف بالتصميم الامامي الخاص فيه، مثل ما شايفين الشاشة مشابهة جدا. طبعا يعني اذا انا بطفيه هيك ممكن الناس تفكروا الايفون اكس ماكس، لكن بالنهاية النوتش باد مشابه جدا. لكن اللي بيميز سماعة صغيرة شوي، كاميرتين امامية كاميرتين خلفية، اللون الاسود الموجود على الخلف رائع جدا. ايضا بالنسبة للبلور في شوية ملاحظة يعني سريعة ممكن ننتبه لها، هي انه مجرد ما لمسنا فورا بيعلم مثل ما شايفين الاصابع، لكن من الامام ما شفت هذا الشيء ابدا. خلونا نرجع شوي الى الشاشة. صراحة البصمة خيالية من ناحية السرعة. طيب، خلوني اعد للكلاتي وحط اصبعتي على الشاشة ونشوف. 1 2 3. مثل ما شايفين سريع جدا بناحية البصمة، موجود عليه بصمة اصبع من الخلف فقط. بالنسبة لمقاس الشاشة، صراحة المقاس ما صغير ابدا، اكبر من الايفون اكس. الشاشة بحجم 6.3 انش، صراحة كبيرة، لكن كاستخدام بيد وحدة صراحة ممتاز جدا لانه العرض تبعه خفيف ما هو عريض كتير. الشاشة ايضا بمقاس 3240 ب 1080 فول اتش دي، بيجي بنظام اندرويد 8.1. ايضا معالجين مدمجين، المعالج الاول اللي هو كورتكس الاي 73 2.2 جيجا هرتز، المعالج الثاني اللي هو كورتكس اي 53 1.7. واحد منهم يقال انه لمعالجة الصور والثاني للتطبيقات. ايضا بذاكرة عشوائية رام 4 جيجا، فالصراحة كافية جدا بالنسبة للي شفتوا عليه كسرعة. خلونا نحكي شوي عن الكاميرات. نشوف كاميرتين امامية موجودة بالامام، واحدة منهم 24 ميجا بكسل، الثانية 2 ميجا بكسل، واحدة منهم ايضا فتحة عدسة 2.0. من الخلف عندنا ايضا كاميرتين خلفية موجودة من الخلف، واحداهما بدقة 20 ميجا بكسل، والثانية ايضا 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8. كارتين سيم ايضا بيسمح لنا انه نحط كارت ذاكرة توصل سعته حتى ال 256 جيجا بايت. من ناحية ايضا سرعة الجهاز، فالصراحة لقيت سرعة خيالية بين فتح التطبيقات. اذا بنشوف سرعة متجر بلاي، طيب خلونا ندخل على الكاميرا، الاعدادات. مثل ما شايفين الصراحة في سلاسة جدا اللي شفتها اول تجربة لإله.
ألوان الشاشة أيضا رائعة جدا اللي شفتها، وضوحها أيضا بالشمس جربته مباشرة بالشمس، وضوحها رائع جدا أيضا بالشمس. ما في أي عيوب شفتها خارجي بالتصميم بالهاتف، مريح جدا باليد. وأيضا بالنسبة للسعر اللي هو 290 يورو، ما يقارب ال 200 دولار أمريكي. صراحة سعر منافس جدا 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 بالنسبة للهواتف الرائدة بالأسواق حاليا، وهواوي اللي قاعدة عم تحسن، اللي عم تحاول تعمله إنها تطلع على الايفون وتطلع على السامسونج بالنسبة لأسعارها، إنها عم تقدم أفضل الهواتف اللي عندها بأقل أسعار ممكنة. فالصراحة الهاتف هذا رائع جدا. هذا كان كل شيء بحلقة اليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم الحلقة. راح ينزل قريبا إن شاء الله حلقة مفصلة عن الكاميرا الخاصة فيه ودقتها، والمساوئ اللي شفتها فيه والمحاسن اللي شفتها فيه. وهون نكون وصلنا لآخر الحلقة، إن شاء الله تكون عجبتكم. هذا الفيديو ليس إعلان، هذا الفيديو عن تجربة خاصة، الهاتف توفر وحبيت إني شارككم التجربة. هذا كان كل شيء بحلقة اليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم الحلقة. لا تنسوا الضغط على زر اللايك بالأسفل، مشاركة الحلقة مع الأصدقاء، الاشتراك بالقناة. كان معكم طارق عمار، في أمان الله.